قالوا لنا نروحوا لبخته شوفوا راهي تسكن. حنا راح هذه الدار راح تكون واحد ما يخرجك من الدار هذه، راح تكون مكريه لعامين ان شاء الله. ان شاء الله. وما بين نوصلوا باش نجيبوا لك السكنة ان شاء الله، باش نخرجوك منها دوك. ان شاء الله. هذه الدار خلاص من اليوم تقدري تدخليها. ربي يحفظك وليدي ان شاء الله. هذا لي يصلح لك كلش في وجهك. الناس تاع الخير هما اللي وصلونا لعندك، سما ربي. هما وصلوني بصح انت وصلت ليا، انت شوف الحالة اليوم كيف دايرة وجيت عندي. ربي يحفظك ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله ربي يفتح لك ان شاء الله كاع البيبان في وجهك، ان شاء الله منين تصب تصيبها مفتوحة ان شاء الله. نشوفوا عبد القادر واش رايكم نديروا له حاجة في خميستي. لا عليش ربي يحفظك. قدام الدار. والله انا في يخرجوها كلها هكا وليت نخاف، خاف عليهم ولادي، ما نكذبش عليك خاف، انا ما عندي والو، ما كاش اللي واقف في كتافي. خلاص رحمتي غير ربي سبحانه، ما عنديش. من نهار اللي نتبايهم وخليهم، خليهم لي صغار، خلى عندي واحد غير صغير. ما عنديش اللي يوقف معايا، قالوا لي ديه للجزائر ديري له سكانار، ما صدتش ليه ديني. نهار اللي مرض عيطت غير وحده برك، بحثت في l'ambulance، ديتو بيت ليلة في السبيطار والليلة الاخرى توفى. لا غالبا نحكي نموت هنا، ما كاش اللي يشوفني، ما كاش اللي بيا، ما كاش اللي يحوس عليا. ومريضه ثاني عندي الاخرى هذيك تاع رقبتي، ما نكذبش على وليدي، لا غالب.